السلام عليكم. آه، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. حصة جديدة. دابا مع أنا طلقت هكايا الفيديو نسجلو. وعينيا في الجهة الأخرى، نسيت بلي راه بدا لا فيديو باش نسجل. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى انكم تكونوا مزيانين وناشطين وهكا فرحانين كيف ما انا فرحانه. نتمنى اني ندوز لكم شويه ديال الفرحه ونخليكم انتم تتصنتوا لي تبتسموا. انا ما كرهتش انكم تصنتوا لي وانتم هكايا تبتسموا وتضحكوا وتفرحوا. نتمنى انكم تكونوا بخير. نبداو على بركه الله بلا ما نطول عليكم. رانا الا بديت الجماعه ما تنساليش. دونك عندنا الصفحه 62 و 63. 62 63 62 63. دونك عندنا في بالنسبه لي زيكزارسيس هما نفسهم تقريبا ما تيتبدلوش، ماشي بحال لي تكست و لي زاكتيفيتي اورال. بون، عندنا في لا غرامير غنديروا لا غرامير ولا كونجوغيزون لورتوغراف ان شاء الله اليوم نديروهم كلهم في هذا الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك بالنسبه لا غرامير شفنا فيها لو جونغ اي لو نومبر. ما درتش معكم صراحه لا فيديو تاع هذا الدرس هذا، ولكن غندير معكم مراجعه ديالته هنايا. شفنا اول حاجه هنايا غولي لا رègle، يعني نعاودو نقراو القاعده. لي ديتيرمينون انفورم سور لو جونغ، يعني لي ديتيرمينون تيوريونا لو جونغ، يعني الجنس واش هو ماسكولين ولا فيمينان. وعندنا لو نومبر واش سينغولير ولا بلوريال، يعني العدد. عرفتي بحال داك الدرس اللي تديرو في العربيه تقريبا راه بحالو تنديروه في الفرنسيه. درنا في الصرف والتحويل الاسم الجنس والعدد، راه بحالو هاد لو جونغ الى النومبر. تنظن هاد الدرس صافي داز، ما كاينلاش نضيع لكم الوقت ديالكم فيه. ندوزو دابا لي زيكزارسيس. كوش لي بون كاز بور شاك مون. فوالا دونك عندنا ها هو كبير باش يبان لينا مزيان. عندنا هنايا كلكو مو، عندنا بعض الاسماء. لي نون هما الاسماء، الاسم كما تنقولوا في العربيه. ماسكولين مفرد، فيمينان مؤنث، سينغولير مفرد، ماسكولين مذكر، باردون ماسكولين مذكر، هذا زعما مذكر. فيمينان مؤنث، سينغولير مفرد، بلوريال جمع. تنظن باين. لا ميوزيك، لي زيستوار، ان ديسان، دي جو، لو سبور. دابا هاد الكلمات ما باش ندير لكم واحد الاشكال مثلا نترجمهم لكم بالعربيه، حيتاش المؤنث في العربيه ماشي بالضروره غيكون نيت عاوتاني مؤنث في الفرنسيه، اولا مثلا مذكر في العربيه راه هو نيت المذكر في الفرنسيه، راه كاين اختلاف صافي. ولكن اللي خصنا نعرفوا ان لا كتعني ليا فيمينان مؤنث، سينغولير واحد، لا ميوزيك وحده، لا كتعني لنا مفرد مؤنث. لي زيستوار القصص، هذه لا ميوزيك الموسيقى، لي زيستوار القصص. لي بما انها لي راه بلوريال، بما انها لي نيشان غنمشي للبلوريال. استوار راه هي فيمينان مؤنث جمع مؤنث. ان ديسان، ان سهله القضيه ديالو، ان يعني ماسكولين، و ان زعما واحد يعني سينغولير، ماسكولين سينغولير مفرد مذكر. دي جو، اصلا دي باينه غتكون بلوريال، ولكن واش فيمينا ولا ماسكولين؟ هو ماسكولين. كنقولوا ان جو، لو جو. ها بحال دابا لو جو في العربيه راه هي اللعبه، راه هي مؤنثه في العربيه، ولكن في الفرنسيه تنقولوا لو جو مذكر لو، ان جو ولا لو جو. ولكن هنا عندنا دي يعني بلوريال بزاف الجمع. لو سبور، ها عاوتاني لو سبور هنا عاوتاني في الفرنسيه راه ماسكولين مذكر سينغولي، ولكن لو سبور هو الرياضه، ايوا الرياضه راه بالعربيه راه مؤنث. داكشي علاش ما بغيتش نقول لكم الكلمه بالعربيه وبالفرنسي باش ما تقولوا راه هي مؤنثه بالعربيه راه صافي راه هي فيمينا في الفرنسيه، لا صافي. ولكن شنو اللي غادي يعاوننا؟ تعاوننا هاد لا، هادي كتنفع الفيمينا، سينغولي هادي مؤنث، ان المذكر. بالنسبه لدي ولي كتنفع ليهم بزوج، لا بالنسبه للمذكر ولا المؤنث، ولكن هي بلوريال للجمع. 3 relèvent dans ce texte deux noms masculins au pluriel et deux noms féminins au singulier. relève خصنا نعرفها هي استخرج من النص، لو تكست هو النص هذا. deux noms masculins زوج، دو هي اثنان، deux noms masculins يعني زوج تاع الاسماء مذكر au pluriel في الجمع، مذكر جمع مذكر. et deux noms جوج اسماء عاوتاني فيمينين مؤنثه في المفرد وحده.
C'est un jour de fête. Un jour. الماسكولين بغينا فيه البلوريال. المذكر بغينا فيه الجمع. Tous les membres, هي واحد البلوريال de la famille se réunissent. Mon grand-père et ma grand-mère discutent avec mes parents dans le salon. Dans le jardin, mon cousin Ibrahima joue avec mon frère un ballon et ma sœur Tenairouz montre son beau cafeton à ma cousine. Donc, هنا غادي نجبدو لي النو كيما قلنا masculin pluriel ou féminin singulier. Voilà درتهم لكم في واحد الطابلو. ها هما الماسكولين بلوريال يعني المذكر الجمع المذكر هما زوج لي ممبر و مي بارون. راه هادشي جبدتو من التكست من هنايا. ها مي بارون ها لي ممبر. راه لي ممبر هما اعضاء افراد العائله. مي ممبر هما الاباء. فوالا ها هما. والاخرى اللي هي فيمينين سينغوليي لا فامي ما غرومير. نتمنى انه يكون واضح. هادي هي لا غرامير. ندوزو دابا لا كونجوغيزون. بالنسبه لا كونجوغيزون درتها لكم صراحه زعما حاولت اني نشرحها مزيان. بالنسبه لي فيرب دو بروميير جروب او بريزون دو لانديكاتيف شفنا افعال تاع المجموعه الاولى في لو بريزون يعني في الحاضر لانه حتى الازمنه في الفرنسيه ماشي بحال العربيه. دونك اللي مطلوب منا كونجيغ لي فيرب او بريزون دو لانديكاتيف. هاد التمارين تاع لا كونجوغيزون يبقاو تابعينكم ديما الرابع والخامس والسادس بعض المرات حتى في الكوليج يبقى تابعوكم. تيكون عندنا لو فيرب بين قوسين اونت بارونتيز ياك. وحنا خصنا نشوفوا لاش مطلوب منا نصرفوه. هنايا مطلوب منا لو بريزون. اصلا حنا يلاه درنا في لو بريزون في الرابع وما ملي كنصرفوه صافي ما كنعاودوش مازال نكتبوا هادشي. علاش كنقول لكم دابا حيت مازال كاين اللي كيتلف حيت واخا كان راه مازال في البدايه د العام يلاه كنديروا لا كونجوغيزون. فوالا ها هي لي ريبونس. ها هي الاجوبه. La mariée danse avec sa maman. La mariée danse avec sa maman. Vous préparez des gâteaux pour la cérémonie. هنايا هادو كلهم لي فيرب دو بروميير جروب. هادو كلهم كيساليو ب او ار. كلهم دي فيرب دو بروميير جروب. دونك لا ماري بحال قلنا ال دونك غتسالي ب او. vous vous لي تيرمينيزون تاع زد. ماش ناخذ لكم وقتهم بزاف في هادشي حيت كاينه في لا فيديو الاولى ديال لا كونجوغيزون شرحتها مزيان وعطيتكم الوقت فيها مزيان. الاخرى لا نقاشه ديكور لي مان دي انفيتي. الاخرى نو دونون كاينه او ان اس نو كتكون معها او ان اس. ولا ديرنيير عندنا لي انفيتي شونت البلوريال غادي نديرو ليه او ان تي. دونك كانت هذه هي لا كوريكسيون. هذا هو التصحيح تاع هاد التمارين هادو تاع الصفحه 62. دابا غادي ندوزو لورتوغراف فيها لا مارك دو بلوريال علامه تاع البلوريال تاع الجمع في الفرنسيه تنديرو. ها هي القاعده غولي لا ريغل غنقراوها. اون فورم جينيرالمون لو بلوريال دان نو اون اجوتون ان اس. يعني بصفه عامه في الفرنسيه باش نديرو البلوريال يعني باش نديرو الجمع ديال واحد الكلمه يكفي اننا نزيدو ليها اس. ان امي دي زامي. ان تكست دي تكست. اون فراز دي فراز. تنخلي كيما هي الكلمه وتنزيد لها اس. اغلب الكلمات كنزيد لهم اس باستثناء الا لي نو كي سو تيرمين باغ او. الكلمات اللي تيساليو ب او هاد او هادي اولا بهاد او هادي في السينغولير في البلوريال تنزيدو لهم اكس ما تنزيدوش لهم اس تنزيدو لهم اكس. مثلا ان شابو دي شابو. ان شابو دي شابو. شتو اللي كيساليو ب او بحال ما هكا ولا بحال ما هيدا تنزيدو له غير اكس على فان. هذا راه درس داز هذا غير التمارين ديالو. ها هو التمرين اللي عندنا هنا. مي لي مو او بلوريال اون كلاس لي دون لو طابلو. هما عندنا هاد الكلمات هادو ياك غادي نحولوهم الجمع البلوريال ومن بعد نحطوهم اللي عندهم اس نحطوهم هنا واللي عندهم اكس نحطوهم. ان تاجين دي تاجين البلوريال ديالهم دي تاجين. لا ماريي لي ماريي. لو تي لي تي. ان غاتو. ها قلنا جميع الكلمات كنزيدو لهم غير اس ولكن اللي كيساليو ب او بحال هادي كنزيدو ليها اكس. ان ميوزيسيان حتى هي غنزيدو لها غير اس. كادو. ها كادو حتى كتسالي ب او غنزيدو ليها اكس. بالون غنزيدو ليها اس.
ها هو الطابلو، ها هو درتو لكم هنا باش يبان. دونك طاجين، ماريي، تي، ميوزيسيان، بالون. نسيت ميوزيسيان، وانا تنقول واش نسيت هذا حتى هو. ميوزيسيان حتى هو هنايا مع اس، مع هادو اللي عندهم اس. ها هي ان طاجين ولات دي طاجين، هاد ان ولات دي وزدت لها اس في الاخر. لا ماريي هاد لا ولات لي وزدت لها اس في الاخر. لو تي لو ولا لي، تي زدت لها اس في الاخر. بالون حتى هي زدت لها اس في الاخر، وهاد ان ولات دي. هنايا غناخد غير هاد الزوج، ان غاتو ولات دي غاتو، ما درتش لها اس، درت لها اكس، حيت قلنا اللي عندهم او في الاخر كندير لهم اكس. كادو حتى هو درنا ليه اكس. بقات هاد ميوزيسيان، حتى هاد ميوزيسيان هي اللي نسيت ديروها حتى هي مع هادو. غتولي دي بحال هادي. ميوزيسيان تكتبوها كيما هي وغتزيدو لها اس، بحال ما درنا لهادو زدنا لهم غير اس في الاخر. صافي، هادي اللي نسيت محطوطه حتى هي هنايا مع هادو ديال اس. هادو ديال اكس راه كاين غير الزوج، دي غاتو او دي كادو. نجيو دابا ل 3 غيكري لي فراز او سينغوليي. اتونسيون او زاكور، حنا هنا دو فراز في البلوريال، هادو في البلوريال، العكس حنا دابا غنردوهم للسينغوليي. شنو عندنا في البلوريال؟ عندنا هادي غنردوها سينغوليي، وهادي غنردوها سينغوليي. دابا حتى لو فيرب خصنا نردو معاه البال. فوالا، هي لا فراز الاولى، ها باش تبعوا معايا. لا فراز الاولى ولا فراز الثانيه، ها هي. لا فراز الاولى غتولي لونفون، هنا كانت لي زونفون، هنا لونفون واحد الدري. لونفون دونس افيك ان امي. الاخرى لي بابوش سون اون كوير، غتولي لا بابوش اي اون كوير. صافي، كانت هنا في البلوريال، انا رديتها في السينغوليي وحولت داكشي اللي خصو يتحول. صافي، هادو هما اللي كاينين في لي زيكزيرسيس، ونتمنى انه يكونوا واضحين. ما تنساوش ديروا لي واحد جيم تمايا باش الا عجبتكم، باش نعرف انه واش تفرجتوا في الفيديو انها عجبتكم، وديروا لنا جيم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، هذا هو المهم صراحه. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، انه يكون كيعجبكم لي فيديو، وتكونوا كتستمتعوا بهم. وتقدروا الا كانوا الامهات اللي كيتفرجوا، انني نقدر نعاونكم انكم كذلك تعاونوا الوليدات ديالكم. نقول لكم الى اللقاء.